بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اخواني الاعزاء، اليوم يعني لاحظت في شيء غريب، شيء غريب يعني والله يعني عجيب. يعني شباب بعمر الورود، بعمر الورود يجي راكب له دراجة، ها دراجة مطلع صوتها، شايل الصالنصة مالتها، يعني والله يعني شو اسولف لكم، حوالي 10 يعني على هالصوت هذا، على المزعج يعني اجا على هذا الشارع، يعني هذا الشارع يعني شوف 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 شلون شارع سياحي، والله ماكو يعني ولو ما حد يعتني به، شارع سياحي كل دولة يعني اغلب الدول ما بيها هيك. شوف هذا، شوف شوف يعني انا اريد اراويكم الشارع، يعني باوع اجا على سرعتهم، على سرعته يعني اجى. شوف المكان يفلق، يعني احنا نسميها يفلقون، ها يفلقون. وشوف وين وقع، وقع هنا بهذا المكان. اكو طسه ذيك، طس بيها قمزت هذا مالته مرة مرتين ثلاثة، وصار هذا هنا، هاي وقعته. زين والله بالقوة يلا طلعناه، ودراجته بعدين جابوا لها حبل وسحبوها، بس طلعناه مكسر مطين مسين. ولك ليش هيك؟ ولك ايش جابك على هالسالفه هاي يا الاغبر؟ هذول جماعته واحد يتمضحك وواحد مدري شنو ويكركرون. قلت لهم صاحبكم انتم هذا تاذى، ها؟ واحد يقول ايش ماله هو يعني اثول ما شاف الطسه يفلق بيها. يلا يلا شوف شوف الرد مال هاي اصدقاء السوء، يا سبحان الله. على كل حال هسه احنا مو هذا انتم يا ابويا شنو جايب لك دراجة وتفلق بيها؟ ولك عيب، ولك عيب. هاي الدراجات والاعمال الرياضية اللي يقومون بها، هذا يحط له على راسه من هاي ما ايش يسموها، حامية مال راس وحاميه مال رقبة، ويحط له حامية مال ركب ركب مالتك، وحاميه مال العظم ومن الركبة للساق، ولابس له فد حذاء يحميه. ولك مو مثلك مصلخ وجهك كنا وجه الجرب، ها، وشعرك ينكث طاير وراك مشنا من هاي مال، والله ما اقدر اشبه. يعني لا عندك ابو سالك شو تسوي طالع، لا عندك ام، لا عندك اخو كبير، لا عندك عشيره تنبذك. ولك تنبذك، ولكم قبل العرب المخوش ادمي ينبذوه، تعرفون شنو ينبذوه؟ يطردوه من العشيرة، ما يخلوه يطب. شنو هالاخلاق هاي؟ شنو المواصفات هاي؟ شنو هالتربيه هاي؟ وين لقيتوها هاي؟ ولك تعال اشتغل، ولك احيي قاعك، ولك شوف هسه ها يعني انا هسه هذا والله هسه عندي صديق ماخذ له هذا الفجل وماخذ له هذا الحلبة، شوفه شوف هذا يعني ايش قد هذا؟ هذا كرفس وحلبه، يعني يمكن اقول لك اتفضل هاي متروسه هاي، يعني هاي اذا تحطها بالسوق 5000 10000. ايش مالك حظ؟ ايش مالك؟ ايش بيكم ولكم وين لقيتوها؟ واحد يكبسل، وواحد دراجة يفلق، وواحد يبوق هوش، يعني ولكم هذا هاي ابناء العراق. ولكم قبل المثل ينضرب ابناء العشاير، يقول هذا ابن عشاير يعني ابن ريف، يعني تعرف شنو معناته ابن الريف؟ ابن الريف بعده خام، اخلاقه خام، اخلاقه عربية اصيلة، نابعة من الدواوين، نابعة من المضايف، نابعة من الكلام، من الحسه، من الشعر الشعبي. ولك انت جاي تفلق، يعني شو اسوي لك؟ والله شو اغلاط اقول لا، ولك تفلق، حاط لك دراجات وعشرة عشرة يمشون، ها اريد اشوف رحت ورجعت، فلس ما بجيبك، تطلب فلوس البنزين بطل بطل تترس. تكرمون ان عالم شقق، ها ان عالم شقق. ولك تعال شوف هاي الخيرات مال الله، شوف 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 هذا الخضار، ولك والله يفتح القلب. ولك هسه اذا ماكو زرع حط لك 4 5 هوايش، وكل سنة يجيب لك كل وحده عجل هم ب4 ملايين. اي انت شبيك حظي؟ ايش مالكم ولكم؟ شبيكم؟ ولك روح اشتغل بالعماله يوميتك 25، اشتغل بالقالب هم يوميتك 25، اشتغل احرث قاع، الناس تريد لها فلاح ماكو. وش بيكم يعني؟ ما ادري ايش بيكم ولكم، ما اعرف يعني تسودنتوا ظالين. يجي النهار، الظهر، العصر، التموا كلهم بشارع واحد وحصر على بنية تمشي 7000 عين عليها. الله أكبر، ولكم ما عندكم أعراض، ما عندكم غيرة، بيت تمشي. وأما إذا بنية حلوة يعني لكم يا جماعة، والله احنا درسنا ويانا بالسبعينات، درسنا ويانا وبالكلية، وذيش ذاك اللبس مال الكلية والله ما أتذكر منهن لا رجل ولا فخذ ولا، ما أتذكر منهن ولا باوعني. حتى اللي باوع هيك نبذه نقول له عيب زميلتك، ولك بنت العالم رايح هسه النوب مبوشايه ولا معيونها من هذا البرقع، وهي كان مثل الكلب المربوط يريد يباوع منو هاي، يا هي هاي عاد بسزية. حشاكم، شكرا جزيلا.